ابو ناصر. مرحبا بك. وينك يا حبيبي؟ الو. عبد الله معك، وين انت؟ انا ابو عابد ارحب. وين انتم؟ والله في البرحه. قد جاك اي برحه؟ تقريبا نص الثمانية. اقديتوا جبتوا الريل فيها؟ الله ما بعد جو، عاد في الطريق. طيب عندك احد؟ مالك لو. يا اخوي بعلمك بحلم صار علي اليوم. خير ان شاء الله. فيك ان شاء الله انه خير ان شاء الله. تحلمت طول العمر انك ذا جالس معي. الوجه اسود والراس احمر. حلو ولا قوة الا بالله. يا ولد اقسم بالله يا مرزوق ما ودي اخلعك اخيك. وفي يديك 6 وردات. والله يا مرزوق المهم طول العمر قمت مختلع جال امحق واكلم سعود المانع الشيخ الله يجزاه خير. قال يا ولد من هو ذا؟ قلت هذا اخي شقيقي. قال عطني جوالها كلمة بعلمه. قلت لا علمني. قال ابيك تنصحه وتعلمه. قلت وش هو؟ قال وجه اسود من المعاصي ومن قل الصلاة. حول ولا قوة الا بالله. والراس حافظ يقول جمرة تشتب. يا رجل تعوذ من الشيطان. والله يا مرزوق. والله العظيم. والله. قلت والست وردات؟ قال هذا باقي من ايامه 6 ايام. اللهم لا حول ولا قوة الا بالله. لا نبيك انت صادق. ولد. اي والله يا مرزوق. والله العظيم. اي والله. شفت؟ اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. امر هلا. قلت ايش؟ قال 6 ايام او 6 شهور او 6 ايام او 6 شهور. يا اخي الواحد ما يضمن نفسه دقيقة. قال المهم علمه يجتهد في طاعة الله. الله. شو والدك انت صادق؟ والله انا اكذب عليك يا مرزوق. الله لا يوفقك. الله لا يوفقك. على الطلاق انها بشت عرقتي من تناظر.